كلمة في التقريب بين السنة والشيعة. هناك تشابه كبير عندما انت شرحت كثير عن المهدي، انت بما انك ايراني نعم وعندك اخر دقيقتين. نعم. يعني الايرانيين الان اغلبيتهم شيعة. نعم. هل ترى مجال للتعايش السلمي الاخوي او الحوار البناء بين السنة والشيعة؟ نعم. كيف يكون ذلك؟ هكذا صراحة دون تقية. أنا كنت من رجال الوحدة لما كان خميني في قم راسلته، وكنت شابا يافعا في تلك الفترة، وخامنئي كما قلت لكم زعماء الثورة كلهم يعرفونني، أو لا أقول كلهم، فيها مبالغة ولكن كثير منهم جاءوا إلى بيتنا، بيت أخي، وأخي زعيم أهل السنة في إيران، وكلمته عند أهل السنة مثل كلمة الخميني عند الشيعة، والإيرانيين يعلمون ذلك. ولكن ما هو طريق الوحدة؟ طريق الوحدة أن يدعو الشيعة تقيتهم، ويترك هذه الترهات، ويدعو هذه الآراء الباطنية، يحكم كتاب الله تعالى، يحكم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأول ما بدأ بدعوة الوحدة هم علماء المسلمين في هذا القرن. وإن كنت أنا أرى كما ذكر العالم الفاضل المحقق مقدام دكتور ناصر بن عبد الله القفاري، مسألة التقريب بين أهل السنة والشيعة، وهو الوحيد في هذا الميدان. نعم. وأوصي بقراءة هذا الكتاب. نعم. أن أهل السنة والجماعة هم حريصون إلى الوحدة، ولكن الوحدة لا تقدم ولا التوحيد، الوحدة لا تقدم ولا الدين، الوحدة واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. لا أننا نتحد وثم نذبح المسلمين. إيران تدعي الوحدة والشيعة يدعون الوحدة، وهم أكذب الناس في الوحدة، هم لا يؤمنون بالوحدة. واتي بقيت وقتي داخل. لا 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 لا، انتهى الوقت.